السلام عليكم، شلونكم اخواني واصدقائي؟ اخوان، قبل كل شيء انا اسف طبعا على الانقطاع الطويل. مثل ما تعرفون يعني كل انسان عنده ظروفه وعنده مشاغله بالحياة. اخوان، مثل ما تعرفون حاليا احنا دخلنا على موسم جهوزية، واكثر الطيور حاليا جهزت لغرض الانتاج، لكن اكو شروط لازم نوفرها للطيور في سبيل حتى نضمن انتاج ناجح، ونضمن انه ما نكرر الفشل اللي فشلنا به بعض المواسم. اكيد كل فشل وراء نجاح. نرجع اخوان هسه حاليا للشروط. اخوان، طبعا حاليا لازم اول شغلة نبلش بيها هي تطهير غرفة الانتاج. يعني شنو نقصد غرفة الانتاج اخوان؟ يعني نقصد المكان اللي انت مثبت بيه قفص الطيور. ممكن يكون غرفة، ممكن تكون زاوية، ممكن تكون ركن من اركان المنزل. هذا المكان لازم يكون مكان نظيف وهادئ لغرض يكون عندك انتاج ناجح باذن الله. طبعا من ضمن النظافة والتطهير اللي هو القفص لازم يكون نظيف، وتفاصيل القفص ايضا كلش مهمة، من مجاثم ومشارب ومآكل، واكيد الارضية لازم تكون نظيفة في سبيل حتى نضمن الابتعاد عن الامراض والابتعاد عن الحشرات. وايضا لازم نطهر طبعا اعشاش الطيور، ويفضل انه تتعرض لاشعة الشمس. ممكن يكون يعني بها يعني بيوض للحشرات مثل الفاش او القمل. اكيد اشعة الشمس راح تقضي على هاي البيوض والحشرات وباقي الامور. والشغلة الثانية حتى نضمن انتاج صحيح وما بي اي مشاكل اخوان، لازم نختار طيور سليمة صحيا وسليمة معنويا. اخوان، سليمة صحيا لازم يكون الطائر نشيط، طائر خالي من الامراض، يكون ريشه كامل، يكون صحته يعني زينة، ما عنده مشاكل صحية مثل امراض تنفسية او مشاكل، مثلا يكون عنده مثلا ريش مكسر، او مثلا يكون عنده مشاكل برجله. كل هاي المشاكل ممكن تأثر على الانتاج. يعني اكيد اذا موجودة هاي المشاكل ما راح نضمن انه اكو تخصيب صحيح. بالنسبة للمشاكل الصحية اخوان، اذا يعني ما توفرت عندنا خلصنا من موضوع مهم طبعا جدا. نرجع للمشاكل المعنوية اخوان. المشاكل المعنوية ممكن بعض الطيور تكون فاقدة للحنية. يعني مثلا ممكن بعض الطيور تبيض ويكون البيض مخصب وماكو مشاكل بالتخصيب، لكن ما تحضن البيض، او ممكن تحضن البيض وتطلع الافراخ لكن ما تأكل الافراخ. ايضا هاي يعني مشاكل، تكون المشاكل المعنوية. اذا يعني تحس اكو طير عندك بالموسم الفات، تحس بيه الطائر هذا عنده مشاكل، يعني مو حنين، ما عنده حنية، يفضل انه تغير اما الذكر او الانثى في سبيل حتى تضمن نجاح الانتاج. بهاي الامور اذا توفرت اخوان اكيد راح تكون عندك يعني فرصة للانتاج الناجح. ايضا اخوان لازم حاليا نوفر الغذاء الصحيح. الغذاء الصحيح اخوان لازم تكون حبوب نظيفة منوعة، ولازم يكون اكو تغذية
بالاضافة للحبوب. طبعا الحبوب هي الغذاء الاساسي للطيور، لكن لازم حاليا في هذا الوقت انه تسوي تنوع بالتغذية. يعني ممكن تضيف على الحبوب، مع الحبوب العفو، تضيف الخضروات وتضيف الفواكه. والأهم حاليا والمهم جدا هو إضافة البيض المسلوق. البيض المسلوق طبعا اخوان كلش مهم حاليا بهاي الفترة، لغرض وضع البيض ولغرض التجهيز. اذا توفرت اخوان عندكم هاي الشروط كلها، انا اضمن لكم باذن الله حيكون عندكم انتاج ناجح ووفير وما خالي ايضا من المشاكل باذن الله. ويا رب يكون موسم خير علينا وعليكم وللجميع. اخوان اذا شفتوا الفيديو مفيد، اتمنى منكم الاعجاب والمشاركة بين الاخوة والاصدقاء لغرض الفائدة. في امان الله.